بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن لبان الذكر لتفتيح البشرة وللتخسيس وحاجات كتيرة. أول حاجة هنتكلم عليها لتفتيح البشرة، هنجيب لبان ذكر زي ده، نجيب مية ورد. الطريقة ازاي؟ هننقع لبان الذكر لمدة يوم، بعد كده ناخده نحطه في بخاخ، ونجيب نص ازازة مية الورد دي نحطها عليه ونص كوباية مية ونرجهم. بعد كده نرش على البشرة، على المناطق الحساسة، ليه آثار جميلة جدا جدا وبيفتح البشرة. تاني حاجة هنتكلم عليه للتخسيس، هنا على لبان الذكر يوم كامل برضو، ويشرب كوباية على الريق يوميا مع الرياضة، ليه مفعول جميل جدا جدا جدا. تالت حاجة لبان الذكر هنتكلم عليه برضو، مفيد لقتل البكتيريا والالتهابات في الجسم، مضر للبول، يعمل على تقليل هشاشة العظام، هو مضاد حيوي طبيعي ملوش حل يعني. تالت حاجة يهاجم ويقلل نشاط الخلايا السرطانية. للمدخنين برضو للكحة والسعال، تجيب البندكر وتحطه وتغلي مية وتحطه عليه ودنيك تقلب، هيبقى زي اللبن معاك كده، تشربه كوباية على الريق كل يوم، هيضيع الكحة والسعال وكل حاجة.